السلام عليكم يا اخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم نوريكم ان شاء الله كيفاش تعدلوا تفرجوا في TNT، تفرجوا الكره ديال المنتخب و partie ديال كاس افريقيا كاملين. ها هي سهله. شوف، عندنا هي السلك خارج كابلي ديال parabole، ها هو فين، ها هذا صورنا ال signal ديال الاذاعات كاملين ديال TNT كما كتشوفوا. شوف، ها هو، ها فين عندنا منزل كما كتشوفوا. ها فين مخبع، ها هو فين مخبع كما كتشوفوا. انا نوريكم الطريقه. انا دابا رجعت الكابلي، قال لك لا توجد اشاره، يعني خصك تشبر له ال signal ديالو بالكابلي تعرف فين تنزلو. المهم اخوتي، نتوما تشوفوا الطريقة كيفاش عدلنا الكابلي وكيفاش دخلناه وكيفاش ان شاء الله. دابا جبرتو غير la partie ديال المنتخب، دابا لعبه جنوب افريقيا والكاميرون، الكاميرون غالبه ب1-0. المهم دابا نوريكم ان شاء الله الطريقة بالضبط كيفاش تعدلوا تتفرجوا مع راسكم، وكيفاش تجبدوا الاذاعات من هذيك، كيفاش تبحثوا على الاذاعات باش تدخلوهم. بقاو معنا الخوت. السلام عليكم اخوتي. المهم نوريكم الطريقة كيفاش كتشوفوا كيفاش نعدلو هاد ال fichier هذا. كيتباع اي droguerie. اصلا هذا كان عندي منزل في الدار قديمة ومهرس كما كتشوفوا. المهم غنوريكم كيفاش عدلتو. الامر ديالو ساهل الاخوان. شوف كما كتشوفوا، شوف شتي كتنقي هاد السلك هذا، هاد الكابلي ديال ال parabole، اي واحد كيبيعو. كتنقيه، كتجمع هاد الشعرة هادي كما كتشوفوا، هاد اللومينيو هذا كتجمعهم بوحديتهم. هاد الشعرة وهادو ما خصهمش ياديو في هاد الكابلي الصفر هذا، ما خصهمش ياديو فيه مره، حيت لا اداو فيه كيمشي ال signal. كتجمعهم فحال هيدا، كتخشي هاد الصفر في هذا وكتزير بالطورنوفيس، كتزير بالطورنوفيس، صافي. ديك الساعة شنو كتجيب؟ هاد البياسه هادي، هذا الغطا، وصافي صافي. كترد هاد البياسه هادي هنايا كما كتشوفوا، كتجيبوها لنا هنا هايدا، صافي. كتكونوا دخلتوا واحد ال filetage، ها هو هاد الرشكه غير باش كتحكموا في هادي كما كتشوفوا هيدا. ها كتزيرو مزيان، صافي. ها هو تعدل كما كتشوفوا. ها المهم كيفاش كتشوفوا، شوف شوف pantalla هي هادي، هي ما كايناش الاشاره، لا توجد اشاره. دابا ملي نعدلو هذا ترجع الاشاره. شوف هنايا، شوف هنايا 3 مترو ديال parabole، câble para، ها مترو، ها جوج، ها ثلاثة، ثلاثة وشي حاجة. هنا كيفاش كتعمل؟ حط 20 سنتيم، كتعريها مرة نحاس، كتخليها نحاس، كتعمل واحد ال ronde، هي ال ronde هيدا. ما تجيب حتى شي بياسة، ما تعمل لا كانيطا ولا لاطا السردين ولا حتى حاجة. شو ساهلة، صافي. وهادو كتجمعوا مع بعضياتهم، هي هاد الشعرة هادي ما تأذيلكش هنايا، صافي. هذا هو الهدف، صافي صافي. وكتنزل كتخشي ديك البياسة، كتخشيها تما حتى كتشوف الإشارة. أنا نوريكم كيفاش. صافي، ها شوف شوف، ها باش ما تقول ما كنخبي عليكم والو. ها غير خشيت، شوف الإشارة، الإشارة تشبرات الراس. غير خشيتها، خشيت ديك الكابلي، ها هي مشبرة الإشارة. غنوريكم دابا الطريقة اللي ما عندوش الإذاعات كيفاش يبقاش يجبد الإذاعات، وسهلة. المهم أنا نعمل لكم بارامتر بالعربية، الإعدادات بالعربية باش تفهموا، أي واحد يفهم. كما كتشوفوا هذه الرياضية. دابا الشوط الثاني ديال بين الأشواط دابا ديال جنوب إفريقيا والكاميرون. المهم أنا نوريكم الطريقة دابا كيفاش تريقلوا المسائل. دابا صاب ال réseau راسو، شوف شوف، ها أنا كنزعزعو كتخرق، شوف صافي. انا نرخي هيدا يبقى شابه ال réseau راسو كما كتشوف. المهم الخوت، انا نوريكم الطريقة دابا كيفاش تبقشوا الاذاعات. دابا الاخوان نوريكم كيفاش تريقلوا المسائل ديالكم. نقصوا الصوت، نقصوا الصوت باش تشوفوا شنو كاين. المهم اول حاجة كتدخلوا للميني، ها هو الميني، ها هو الميني، كتدخلوا للميني كما هيدا، كطيك فحال هيدا، كتبقى كتزيد كتقرب. هذا اللي عامل بحال ال parabole، القناة بالعربية مكتوبة القناة، اللي عامله بحال ال parabole في فهمتي، بحال التفصيل. كتك هادي، كتختار هنايا النوع الهوائي. شوف كاين النوع الكابل، قمر اصطناعي، كتختار الهواء. هاهي كما كتشوفوا الهواء. صافي كتهبط من هنا كتعمل البحث التلقائي. كما كتشوفوا حنا عملنا البحث التلقائي. صافي كتكن هنا نوع البحث، كتعمل تناظري زائد رقمي. المهم كتعمل بعد البحث هايدا. صافي دابا كيبقى يبقاش هنا. شوف هاد تم العثور على التلفاز التناظري، خاصها تطلع لك شحال من اذاعة هنايا. دابا بحال اللي بدا لي من ال zéro، دابا كيقول لك zéro اذاعة هنايا، كيبقى يبقاش بحث تلقائي. صافي كتسنى تنمية. كما كتشوفوا الاخوان هما دابا طلعوا 6 ديال الاذاعات، ها هي 6، وباقي يطلعوا ان شاء الله، باقي يتزادوا تقريبا شي 13 ولا 14 اذاعة، وانا نوريكم حتى الاذاعات ان شاء الله. باقي كيبقاش دابا وصلت 53%. هانتوما الخوت دابا وصلت 98، 99. صافي راه دابا غيكمل 100%. صافي ملي كمل يعطينا الاذاعة direct. هانتوما كتشوفوا، شفتوا الاخوان، هاكا صافي كتعمل موافق. صافي كتزيد في الصوت باش تسمع الصوت. صافي دابا كنشوفوا شحال من اذاعة كاينه. ها دابا عندي هنايا 6 اذاعات. ها هادي الافلام، هادي الاولى، هادي الرياضية، هادي السادسة، هادي العيون، هادي التمازيغت. كما كتشوفوا الاخوان. الخوت نكتفي بهذا القدر. المهم كنتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو هذا، وان شاء الله فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.